رغد زيدان طفلة سورية عمرها 9 سنوات أبكت مئات آلاف بل ملايين السوريين في الداخل والخارج والعالم لكلمة قالتها: لا تقص لي بجمتي جديدة، لأنها تعرضت للقصف من البراميل وكانت جريحة. الغد العربي تمكنت من زيارتها بعد رحلة بحث طويلة. نتابع هذا الفيلم القصير الذي عده لنا زميلنا وائل عادل. كنت بالمدرسة؟ ايه كنت بالمدرسة. جيت على البيت كنت قاعد وأطبط العزيزة. ما جدت اللي بجمتي. ايه يلا تتكلم معي. لا تقص لي البيجامة لأنها جديدة. ما طلبته هذه الطفلة التي أصيبت بشظايا برميل متفجر لم يفرق بين طفل وعجوز. عيناها الباكيتان التي تمتزج بالدم تخفي قصصا كثيرة، وربما تختصر قصة الطفولة في مدينة حلب. أمي كان فرحانة أنا وجيت على الجامعة والله ظالميني هيك. الطفلة رغد زيدان، والتي بحثنا عن بيتها مطولا لنجدها تعيش في بيت جدها في حي الشيخ خضر، والذي يتعرض للقصف بالبراميل المتفجرة بشكل شبه يومي. كانت رغد بعيدة عن الانفجار أمتارا قليلة، عائدة من المدرسة مبتهجة لأنها عادت للمشي بعد عملية أجرتها لقدميها منذ فترة قريبة. وقعت فوق جدي، واقع فوقي والأرمي تاجي جام إسري. بعدين أجت عمتي شالتني دخلتني على البيت. بعدين نادي طلعتني برا مع عمي عمار أخذنا السيارة. بعدين رحت على المستشفى؟ ايه. ليه زعلانة؟ كيف بتبكي؟ لا تبكي. لا تبكي. لا تبكي يوم. لا تخافي. أنا مو هون. لا تبكي. ما اقدر احكي معك، لا تبكي. ما طابوا اجريكي؟ ايمتى اللي يطيبوا؟ قال لك دكتور؟ ما بعرف. ليه زعلانة؟ أنا أشوف إيش يصير معي كمان. لا تبكي. ليش صار معك قبل؟ سويت عملية. وبعدين؟ طبت منها كمان بشر ضربني صار هيك شوي. رغد يلفها الحزن واليأس، فليست الإصابة هذه أعظم مشاكلها. أبوه وقف أما أجا من 5 أشهر 6 أشهر أجا من حلال أعطيته هي. زلمة ذاك أخ أما كان هو بأرض الحمراء كل جمعة زلمة يجيب أما ويجي كرمال البنت. عرفت علي؟ وأبوه ما يصرف عليه طابل نهائيا. حضرته كان ساكن هون وقام رحل يوم اللي صارت المشاكل هون وهاوي الضيف. يريد محمد الذي أسعفها أن يخبرها بأنها ليست وحيدة. بحث عن بيتها مطولا ليطمئن عليها. أنا جاي أطمن عليها نشوف جرحها. شلون وضعها؟ وضعها إن شاء الله جيد. عندها علاج كذا؟ يعني علاج خفيف شان. الإصابات اللي بالجراح؟ عندها إصابة شعر بالقدم كسر، الحمد لله ما في. حتى لنا جبيرة وضماد. طب الأيام الجاي أحلى، ما راح يصير معك إن شاء الله شيء. إن شاء الله. شكرا لوائل عادل على هذا التقرير. طبعا أنا بحب أقول لرغد قبل أن نودعها بعد هذا التقرير المبكي انه لا تحزني يا رغد، كلنا اهلك. كان بودنا ناخذها سكايب لرغد وهي معنا، لكن للاسف الوقت البرنامج انتهى. ان شاء الله ناخذها في وقت مقبل.
وهناك إن شاء الله من تكفل برغد بكل ما سوف تحتاجه من الآن حتى الأبد إن شاء الله. تكفل بتعليمها وكل شيء، ونحن كلياتنا أهلك، والدك ووالدتك وكل شيء يا رغد، ولا تحزني إن شاء الله والله يعافيكي. وأشكر كل من الفريق اللي بحث طويلا على رغد حتى وجدها. انتهت هذه الحلقة، أشكركم على حسن متابعتكم، والى اللقاء.